طيب يلا. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة، أول شيء نحمد الله عز وجل الذي هيأ لنا هذه الفرصة الطيبة، وقد قضينا 24 ساعة في جو عربي، وكانت البرنامج متنوعة، ومن أهم البرنامج برنامج الخطابة، وقد فاز الجائزة الأولى الأخ محمد أنس، فليتفضل مشكورا. هنيئا لك يا أنس. والفائز الثاني شاب من هذا المعهد، نظير كفيل. تفضل. أين نظير؟ يلا عجلوا يا شباب. والجائزة الثالثة أمير فيصل، فليتفضل أمير فيصل. الرابع فرحان الله. فرحان، فعلا فرحان، ما شاء الله. المساجلة الشعرية الفريق لهم جوائز الآن؟ لا، المساجلة الشعرية. الحوار تبغى؟ الآن عند الشيخ ماذا؟ عند الشيخ الحوار. في برنامج الحوار الفريق الأول الفائز هذا لمن؟ الجائزة الرابعة لفرحان الله. هذا هو. هذا رابع. نعم هذا الرابع. لا هذا رابع. أخطأوهم، بس هذا الرابع. برنامج الحوار الجائزة الأولى للفريق الأول عمر فاروق ومحمد ساجد. الثاني فرحان وسيم ومحمد طلحة. فرحان وسيم ومحمد طلحة. نعم. طيب ممتاز. أما في التفسير القرآن الأخ أبو طلحة الأنصاري، أسلوب رائع ما شاء الله. الحديث الأخ سعيد الرحمن. في برنامج طرح الأسئلة فاز فريق القائد البارز المعروف بصلاح الدين، فليتفضل ليستلم جوائز أصحابه جميعا. هو يستلم ويعطيهم بدل أن نأتي بالجميع. ما رأيكم؟ نعم يستلم ونعطي الجميع. هذا لمن؟ للقائد. نعم هذا للمساهمين. نعم. طيب يلا خلاص شوفوا. أنت توزع بين الطلاب. بس هذا هو. نعم. طيب. من بقي؟ المساجلة الشعرية. المساجلة الشعرية الفريق الأول فرقة حسان بن ثابت بقيادة تقي أحمد. يلا أين تقي؟ استلم وتوزع. تستلم وتوزع على فريق. بالله لا تأخذ بيتك كلها. الثاني فرقة كعب بن زهير وقائد نسيم أختر. نسيم أختر من فرقته. ما شاء الله تبارك الله. نسيم. الفرقة الثانية فرقة كعب بن زهير قائد نسيم أختر يستلم جائزته وجائزة فريقه. يمكن هو أخذ للجميع كما الفريق الأول يعني للمساهمين جميعا. نعم. الفريق الثاني فقط يأخذ القائد الظاهر. محمد امتياز. لا، نسيم أختر. نعم. الفريق الثاني. نعم. معه ما أعطيته؟ هو أخذه. وما بقي. طيب يلا البقية الشباب هنا والأساتذة نعطيهم كذا بدون الإعلان. أي خلاص ابدأ. نعطي الشيخ. كذلك
قائمة الأسماء. المقري والمنشد ناديهم. يلا ذو القرنين. المقري من هو؟ الذي بعد العصر. فرحان الله. المقري فرحان الله. فرحان الله وين؟ تفضل تستلم الجائزة. والمنشد المعروف من كشمير، تفضل. ذو القرنين. ذو القرنين. يلا يا تفضل بسرعة يا شيخ. المنشد الذي عندهم كمان واحد منشد ما في موجود في جائزة أخرى موجودة؟ لا. خلاص؟ نعم. طيب يلا. لا للطلاب الذين في الخدمة كانوا عندهم، وأنتم الخدمة أعضاء النادي العربي كذلك خصص لهم بعض الجوائز يستلمون الآن مباشرة. يلا الله اثنين ليش؟ واحد لي واحد لك يا أخي، بيني وبينك. إن شاء الله. لطلاب المعهد الذين كانوا في الخدمة نادي بسمعهم بسرعة يستلمون. بسرعة وين الأسئلة؟ طيب ناديهم. يلا يا شباب. محمد أرقم. أرقم. يلا بسرعة بسرعة، الذي بعده كله زي بعض. أظفر منصور. محمد عادل. يوسف فيصل. حذيفة عبد الحي. محمد سعد. فرح نومان. جيب حق الأساتذة. فرقان أشرف. محمد كاشف. عبد الله فايز. شاكر حسين. محمد سعود. إحشام بن نظام. محمد توفيق. محمد كعب. محمد داود. محمد افتخار. عبد الرحمن. محمد سحيب. عبد القادر. محمد ياسر. محمد عيان. محمد زيشان. عثمان بن أفضل. فليتفضلوا مشكورين. مرسلين أحمد فليتفضلوا. جيب هنا. كمان جيب هذا كتاب الشيخ. باقي اثنين شوفوا وين الجوائز هناك. نعم. وسام. طيب يلا يا شباب، الذي ما حصل الجائزة يأتي عندي. لا أعطيه الشيخ. نعم. من الأسفل من الأسفل. الدر التذكاري. امام الكاميرا، وان شاء الله لعلك عطرت اليوم. الله
جزيلا. لا هذا ما هو. تفضل بسرعة بسرعة. ايوه. بسرعة. أيها الإخوة، خصصنا هدية لأمين العام على هذا المعهد، فليتفضل مشكورا. للنادي الأهلي. فرحان وسيم. ما شاء الله. هذا من الشباب. نعم، هذا من خاصة أعضاء النادي العربي عجيبة فقط. يا أخي. ما شاء ما الله. شاء الله خلال يوم. هذا من الجمهور. من الجمهور؟ أنت من الجمهور ترى. أيها الإخوة، قبل أن يتم اختتام هذه